اخر 10 اهداف الريال مدريد بالديربي ضد اخر 10 اهداف الاتليتيكو مدريد بالديربي. خلونا نشوف من الاجمل. اذا تتوقع اليوم ريال راح يفوز على الاتليتيكو سوي لي follow. رودريجو، هدف شقاقي باليسار، والله هدف، لا اكيد اكيد رودريجو. 1-0 ريال مدريد. منو هذا؟ ابراهيم دياز بالقدم ضعيفة، هدف حلو. اوف، الفاريز، اكيد تعادل، اكيد الفاريز. يعني هدف شوية سلكت. لا، الفاريز، بانيلكا، بانيلكا كانت حلوة. فينيسيوس، هذا رودريجو بس هدف حلو. منو هذا؟ حلو، هدف اتلتيكو، نقطة الاتلتيكو. يعني هدف سلكت بصراحة الريال مدريد. اتلتيكو الرأسية اجمل، الرأسية احلى كانت. منو هذا؟ لا، هدف تعبان بصراحة. جريزمان، اكيد نقطة الاتلتيكو. حلوة الرأسية من خوسيلو يمكن، لا اكيد خوسيلو. هاي السلكة يا معود، شنو رأسية حلوة، ذكرني برأسية راموس. جريزمان احلى بصراحة. وين الكرة؟ لا، يعني مو هالقد بصراحة. حلوة من اتلتيكو، نقطة الاتلتيكو. بوف بال90 رأسية، لا مال ريال مدريد، نقطة لريال مدريد. فهاي تقييم لأهدافهم بالديربي. انتم اكتبوا لي بالتعليقات أهداف منو أجمل، ولا تنسى تسوي لي follow.